من كتاب وخفق قلبي شوقا إلى رمضان للكاتبة سوزان مصطفى بخيت. الأداء الصوتي سامر يونس. الفصل 33. وأخيرا، ماذا بعد رمضان؟ هل كان رمضان محطة عابرة في رحلتنا تلك، أم انطلاقة لحياة إيمانية أخرى؟ بعد أن ودعنا رمضان، كيف سيكون حال قلوبنا مع الزاد الذي تزودنا به؟ هل سنحافظ على النور الذي أضاء قلوبنا، أم سنتركه يخفت شيئا فشيئا حتى نعود لما كنا عليه قبل رمضان؟ لقد كان رمضان فرصة للسمو والارتقاء، ولكن العبرة ليست برمضان وحده، بل بما بعد رمضان. هل يكفي ما قمنا به من عبادة؟ يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. حين سمعت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها هذه الآيات، لم تستطع تصور أن تتحدث عن المؤمنين، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون؟ قال: لا يا بنت الصديق، ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون وهم يخافون أن لا تقبل منهم أولئك الذين يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. تأملوا هذا المشهد العجيب. هؤلاء لم يكونوا من أهل المعاصي، بل كانوا من الصالحين الذين يصومون ويصلون، ومع ذلك كانت قلوبهم وجلة، يخافون أن لا يتقبل منهم عملهم. لماذا؟ لقد أدركوا كما أدرك السلف الصالح بعدهم حقيقة النفس البشرية. أدركوا أنه لا يوجد إنسان كامل، وبالتالي لا يوجد عمل كامل مهما اجتهدنا. أدركوا أن الإخلاص هو مفتاح القبول، لكنه يحتاج إلى مجاهدة مستمرة. أدركوا حقيقة العبودية، وأنها ليست موسمية، بل هي مستمرة إلى آخر العمر. وأدركوا أنهم لا بد أن يسارعوا في الخيرات بعد رمضان ليجبروا أي نقص في الطاعات. يقول ابن القيم رحمه الله: فإن الله جعل الإخلاص والمتابعة سببا لقبول الأعمال، فإذا فقد لم تقبل الأعمال. وهكذا ينبغي أن نكون بعد رمضان، أن نستمر في طلب الزاد والتزود منه من خلال المحطات الإيمانية المختلفة على مدار العام، والتي ذكرتها في فقرة هل نتزود لرمضان أم نتزود من رمضان؟ وسائل الثبات بعد رمضان: أولاً، تذكيرة أنفسنا يومياً بأننا لا حول لنا ولا قوة إلا به، والدعاء بأن يجدد الله الإيمان في قلوبنا، وأن يثبتنا مع الاستعانة به سبحانه ليعيننا على السير في طريق الطاعة. ثانياً، تذكيرة أنفسنا بأن رمضان ليس النهاية، بل هو البداية للتزود بالإيمان. والموفق من يستمر في شوال على ختمات القرآن والصوم والقيام وغيرها من العبادات، ولو بالحد الأدنى من كل عبادة. ثالثاً، التمسك بالصحبة الصالحة التي تزيدنا قوة إلى قوتنا، فبصحبتهم تشتاق النفس إلى الطاعات. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح كمثل صاحب المسك، إن لم يصبك منه شيء أصابك منه ريحه، ومثل الجليس السوء كمثل صاحب الكير، إن لم يصبك من سواده أصابك من دخانه. رابعاً، تذكيرة النفس بأنها بطبيعتها ملولة، تمر بفترات من النشاط والفتور، فلنروضها من خلال التنويع بين العبادات، ولنضع لأنفسنا حداً أدنى نلتزم به وقت فتورنا.
سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال: أدومها وإن قل. وقال: اكلفوا من الأعمال ما تطيقون. خامسا: الابتعاد عن المعاصي وشغل النفس بالخير، فالفراغ هو أول طريق الفتور والبعد عن الله والحرمان من لذة الطاعة، وهو بيئة مناسبة لارتكاب الذنوب من حيث لا نشعر. وفي الختام، أسعد الله قلوبا ضمت اسمي في دعائها بالغيب، وأبشروا بملك يدعو لكم بالمثل. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.